السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ نتمنى الفيديو يلقاكم في صحة يا ربي، دايما بازي على الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. ما تنساوناش الشيرات في بداية الفيديو الجام، الله يحفظكم، على بالي راكم تنسوه، ديروه لي وعاونوا خيتكم في الله حبيباتي. المهم، المقولة الشهيرة اللي تقول اللي خاف سلم اكيد. جبت لكم الشيرات بهذا الوصفة. كما على بالكم أنا جداتي كانت عندي وتوفات مسكينة الله يرحمها، عندها قرن وعامين بازوا على هذه الكلمة. المهم، قرن وعامين كانت تدير الداوي بالأعشاب، اللي ما يردوش الكرش هي ترفدهم، تولدهم، تسمى عندها خبرة. هذا البق هذا كان قبل حنا ما نزيدو كان يجي هذا البق وكان كاين، فهمتوا؟ المهم، أنا ما قلت لها ما كي جدتي كانت ديرها كتعرف الأعشاب، تعرفي زعما منسمات، حاجة اللي تهرب الحشرات. فقالت لي باسكو ما كانت بروش ليها بزاف وتعرفها كاع شدير، قالت لي من احسن انك ديري القرنفل. واحد دائما يديره في الدار مره على مره، نديرو الرند حتى هو مليح ويطير حاجات بزاف من الدار، وكذلك الكافور مليح كنا نديروه حتى للفيران باش ما يهربوا الفيران في الفراش تاعنا. هذه هي حبيباتي. ومن بعد قالت لي ديري هذه المكونات اللي هو القرنفل، طحنوه كيما هكا شيرات، صفوه كيما راكم تشوفوا في الفيديو، والكافور تاني نطحنوه ونصفوه كيما هكا. وبازت لي تاني قالت لي هي كانت تستعمل بزاف تستعمل هذا القطران، نديروه باش نهربوا الفوعه، نهربوا، تعرفوا ناس بكري كي كانوا يعرفوا هادو الصوالح عندهم، هما اللي يخدموا فهمتوا، هما اللي يخدموا هاد الصوالح. حتى الكرش يعني شحال الناس، ياما ناس رفدت عليها، اكيد هذو في ميزان حسناتها، ربي يرحمها من هذا المنبر ويجعل قبرها روض من رياض الجنة. المهم، درت كيما قلت لكم القطران، نعرفوا القطران حتى هو يهرب حتى اللفعه كي تشوف القطران في الطاقه ما تدخلش، مستحيل تدخل للدار. اللي ما تعرفش هذه المعلومه راه عطيتها لك اختي الكريمه. المهم، نحكموا الطاقه تاعنا كيما هكا ونبداو. كي تخلطي الشيرات الخليط هذا لازم لك تخلطيه بالبانسو، ما تخلطيش من المغرف باش ما يتاكسدلكش الخليط. ونبداو نديرو في الطاقه، وبعد عليا هذاك البوقال هذاك تاع الورود لو وسعني الحيه ما راهيش تعجب، كما قلنا اللي خاف سلم. الحيه ما راهيش تعجب اختي، ويقول لك على راه يدير، لا اختي علاه نديرها حوجي انا بتهم حبيبتي بلا ما نهضروا. المهم، وجيت تاني عند الدخله تاع الباب تاني بنترت كيما هكا، تما ما راش باين، ومنه يعطيني هذيك الريحه القويه تاعه. وهذاك القرنفل اللي بقالي بعد اللي صفيته بقالي هذاك الحتيت ما قدرش نطحنه مليح. كيما راكم تشوفوا دخلته في القرعه وخلطته الخل حتى هو مليح يطير اي حشرات. كيما راكم تشوفوا خلطت، وراكم تشوفوا في الصوره كيفاش راني نوشت كاع في الدار. ونروحوا تاني الفكره الزوجه، كيما راكم الغساله ما بغاتش تدور لي، تفيكسات كيما نقولوا حنا، في شحال ما خدمتش بها، كما شفتوا عند الاوتوماتيك كنت نخدم بها، وهذه كنت مخليتها من جيت نشعلها حبست لي، ما بغاش تشعل اصلا. كيما راكم تشوفوا الشيرات، درت لها الزيت حلو هذاك ودوروا فيها دوك تنحل. وهنا تاني بغاش تنشف لي، هذا هو البروبليم اللي ما تبغيش تنشف لك. دبرت روسول كيما راكم تشوفوا هنايا، راني نورمالمون زيدت لكم الفيديو على الصوره تشوفوا، ما بغاتش تدور الشيرات. روحت ركبت هذاك السلك، درت سلك ركبته هنا، نورمالمون راكم تشوفوا فيه، ركبت السلك ومن بعد شوف نعاود تبلعي دروك راه يدور. شفتوا نهار لو ما كانتش تدور، هذا هو البروبليم، السلك يطير لك من الروله. هذه كذلك كفكره عطيتها لحباباتي، مع انه قناتي افكار. وهنا شيرات، روحت نقي الدار
كيما راكم تشوفوا. نقيتها، درت لها هذا البرودوي، نقيت مليح، برقت. نصيحة ليكم، عمركم ما تمسحوا اللوح تاعكم بالماء. بزاف التعليقات يقولوا لي كيفاه المابل تاعك راه يبرق وقاعد جديد، جا المرحلات شحال من خطره. حبيبتي نظفيه بهذا البرودوي، وحاولي انك كي ديري الماريو تاعك ولا البايو ولا كي تسموه كل واحد خزنه، ما تقعديش تحركي فيها من جهه لجهه، وعمرك ما تجريها باسكو ما تشدلكش، وخاصة كي تكون جديدة ما تشدلكش وتضيع لك الخزنة تاعك وما تقعدش حاكمة روحها، تما يتخسر لك. لا حبيبتي، كي تحطي الخزنة تاعك خليها فيكسي في بلاصتها وما تبدليهاش، ونهار اللي تبغي تبدليها جيبي منويزي هو يبدلها لك، يعني يقلع لك كاع لي فيس بلا ما تجري حتى تفركتي البايو تاعك ويولي ماشي مليح. هنا شوفوا تاني البرودوي هنايا سيته لكم، شوفوا كي ولا لي البيرو يبرق ويلمع لميع الشيرات. هنا تاني راني نقي فيه حبيباتي بهذا البرودوي. عمرك ما تنقي اللوح نتاعك تنقيه بالماء، يضيع لك ويحول وما يوليش يبرق وما ما يقعدش شاد روحه، فهمتوا؟ هذه لبنياتي واخواتاتي المبتدئات اكيد. وهنا جيت للكوزينه كل خطره، للربوج كل خطره، مادامني قلت لكم راني راحله كل خطره تبان لي حاجه نخدمها الشيرات. وهنايا هادو تاني بغيت نوريه لكم ملاح، لا لقيتوهم غير شروهم، يرفدوا كميه كبيره من الفارينه والسميد، واحده درت فيها السميد والاخرى الفارينه. وهنا تاني وخرت هادو عمليين بزاف ولماولي بزاف الخرده الشيرات، وخرتهم ونقيت الدعوه وبغيت القرعه نخزنها كاع ملهيه وندير التيو باش نشعل الغاز بلا ما تبالي. واكيد الغلبه الكبيره واللي ما بغاش تتنقالي وماش مخليتني نرقد لا ليل لا نهار هي الصاله. ما زلت الشيرات الماريو ما حكمتلاش بلاصته، ما حكمتلاش تما الخرده ما بغاش تريق الروحه، وما زلت معاها كما قلت لكم في الفيديو السابق كي ننظمها راني نوري لكم. تما ما زلت الشيرات مع الخرده، قلت من نغلبش روحي غير بشويه ونقي. وهنا تاني راني نقلع كاع في هذوك التفريشات، راني باغي نبدل دوك المطارح، ندير هذوك المطارح اللي غلاط شويه تالمو ماشي بلاصتهم ما يجوش في السداري، بصح قلت معليش ما عليا ما عندي ما ندير. هنا الغساله شوفوا وين هربتها بعد اللي سقمتها وتريقلت وشوفوا راه من تما مازال ما ركبتهاش في الكوزينه باش يحمي لي الماء الشيرات. كيما قلت لكم دوك نوريكم الطارح دوك اللي تنخمم عليهم كيف ندير لهم. قلت لهم روحوا هنا معليش هذه اصلا يرقدوا فيها وليداتي، قلت لهم مطارح راهم جدد وكاع كيما شفتوا راني شريت 4 من هذوك الغلاض، تما قلت نديرهم فوق السداريات احسن. كيما شفتوا السداريات راهم تاع الفيديو راح بصح معليش نهضر السداريات تاع الحديد زعما الا بغيتو تخدموا لوليداتكم روحوا عند اللي سودار يخدم لكم السداريات كيما هكا ملاح بزاف وصوليد خير من تاع اللوح. وانا الشيرات في العشاء تما كي فاتني الوقت وعييت الشيرات قلت ندير شويه سلطه كيما هكا خفيفه. وهذه وصفه تاع السباغيتي كيما شفتوا درته يغلي لي في الماء، ومن بعد درت الثوم هنا وجا واحد البنايه الشيرات، درت الثوم زيدوا له شويه تاع الزيت باسكو يبغي لي دام، درت الثوم هنا ينتقلى لي ودرت له الماء ديريكت قبل ما ينحرق لي، ودرت الطوماطيس تاع القوطي. من بعد اللي تشكشكت كيما هكا ودرت فيها الزعفران الحر شويه كمون ورند، خليتها تشكشك كيما هاك، ومن بعد درت هكا مرسو تاع الحار. اذا ما تبغيش الحار ديري مرسو تاع فلفله، اذا ما تبغيش الفلفله ما ديري والو حبيبتي. كيما هكا شيرت بعد اللي طيب كيما هكا طلق ديك البنه الطوماطيس روح دائما نروح نرشش هذاك البرودوي اللي درته بالقرنفل والخل دائما نديره شوفوا دائما نديره تما يفحش يعني ينظف لي الجو اللي في الدار ويبعد لي هذيك الحشرات الضاره. هذه دائما نديروها الشيرات هاد الخلطه. وبعد لي طاب لي هذاك سباغيتي شوفوا جا واحد البنه ما نحكي لكمش الشيرات، واذا عندكم ديري طون جي هبال. نقولكم مع السلامه في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.